من فوق 7 سماوات حرم الظلم على نفسه وجعله بينكم محرما فلا تظالموا، بل وإن الظلم ظلمات يوم القيامة. يقول الله: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك آتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. يتساءل: ربي لما حشرتني أعمى؟ ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا؟ أي في الدنيا كنت أبصر، أرى بالعينين. قال الله: كذلك آتتك آياتنا، أي في الدنيا، فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. يقول الله: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا بل إنها دار اختبار فقط. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. إن لله وإنا إليه راجعون. يقول الله: كل نفس ذائقة الموت. كم تعيش في الدنيا هالك لا محال. كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كل من عليها فان يبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، لن يبقى فيها أحد، حتى الملائكة يتوفاهم الله. ويبقى للتأكيد وجه ربك ذو الجلال والإكرام. أين الرسل أشرف المخلوقات؟ توفاهم الله فكتب على كل نفس الموت. أما بالك بمخلوق حقير ضعيف صغير مثلك؟ الله جل وعلا في آية يخاطب محمد صلى الله عليه وسلم يقول: إنك ميت وإنهم ميتون. إنك ميت وإنهم ميتون. إنك ميت وإنهم ميتون. إن هذه الدنيا ممر قصير، والله ممر قصير فقط، كأنك دخلت من باب وخرجت من باب. والله ممر قصير، لا تعرف ولا تعلم كيف مرت السنين. يقول الله:
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. فما أدراك ما الحريق؟ في النار أنهار، في جهنم أنهار وديان، وفي الجنة أنهار، وفي جهنم وديان، وادي غي، وادي سقر، ووادي ويل. وفي الجنة أنهار من أجودها نهر الكوثر، نهر الشفاعة، على يد سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله: شجرة الزقوم طعام من؟ شجرة الزقوم، شجرة الزقوم طعام من هذه؟ طعام لثيم، طعام لثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. يغلي في البطون كأنه بركان، كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوا فاعتلوه إلى سواء الجحيم، ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ثم يصب فوق رأسهم من عذاب الحميم. أما إن تابوا في الدنيا قبل أن تخرج الروح، فإن خرجت الروح من الجسد فلا توبة تقبل. وإن أشرقت الشمس من مغاربها فلا توبة تقبل. إن أشرقت الشمس من مغربها فلا توبة تقبل. يقول الله: إلا من تاب وآمن، إلا من تاب وآمن، إلا من تاب وآمن، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا أولئك إيش؟ أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، يبدل الله سيئاتهم حسنات. كل السيئات يبدلها الله إلى حسنات. فمن الفائز؟ الفائز من تاب وآمن، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يقول الله:
قل يا عبادي بكل رقة ينادي ربي. قل يا عبادي، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور، إنه هو الغفور، إنه هو الغفور الرحيم. الله الله. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. سبحان الله. الله. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. الله يريد من العباد أمر، فماذا يريد الله؟ والله يريد. ماذا يريد الله؟ والله يريد، والله يريد، والله يريد أن يتوب عليكم. والله يريد، والله يريد، والله يريد، والله يريد، والله يريد، والله يريد أن يتوب عليكم. ويريد ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما، أن تميلوا ميلا عظيما. إن الله يريد أن يتوب على العباد. فتوبوا يا معشر الجن. يقول الله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، إلا لعبادة الله. إلا لعبادة الله وحده. والله ما خلقنا الله لهذا الظلم. يوم القيامة تشهد الجلود على ما كنا نفعل في الدنيا. يقول الله: وقالوا لجلودهم، وقالوا لجلودهم، وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا، لما شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله، أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. فوالله إن الجلود لا تشهد يوم القيامة على كل ظلم، على كل أذى. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا. بكل حسرة يتساءلون، بكل ندم يتساءلون. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله، أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. فإن الجلود ينطقها الله. إلهي سبحانك، ما قدرناك حق قدرك، وما شكرناك حق شكرك، وما عبدناك حق العبادة. إلهنا سبحانك، أنت الحي الذي لا يموت، والجن والإنس يموتون. يا هذا
يا من ظلمت سنين طوال، اتق الله وتب، اتق الله وتب، فإن الله يفرح بتوبة التائبين، ويسعد جل وعلا، يسعد بتوبة خالصة، فإن الله يفرح بتوبة تائب. فإن الرسول الكريم يقول: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. يقول الله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا. يقول الله يقول: الله ولي الذين آمنوا، الله ولي الذين آمنوا يخرجوهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا، الله ولي الذين آمنوا يخرجوهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. الله يخرج العباد من ظلمات إلى النور، والشيطان من النور إلى الظلمات. فيا هذا اتق الله وتب. يقول الله جل وعلا: إني أريد لك الخير. والله اسمع، والله إني أريد لك الخير. أين هو فرعون؟ أين هامان؟ أين قارون؟ أين أبي بن خلف؟ أين النمرود؟ أين هم بالله عليك؟ فإن القوى ليست قوى الأبدان، بل إنها قوى العقول التي تميز بين الحق والباطل. النمرود هذا كان يقول: أنا أحيي وأميت، فأرسل الله عليه أضعف مخلوقات وأحقرها في الأرض، البعوضة. دخلت في منخاره إلى الدماغ، فكانت تسبب للنمرود ألما لا يطاق. فكان النمرود متكبرا متعجرفا، فكانت تسبب للنمرود ألما لا يطاق. أمرها الله بأن تتمركز في المخ الذي كان يفكر به النمرود في التطاول على العباد وعلى الله، فكانت تسبب للنمرود ألما لا يطاق. فكانت هذه البعوضة كلما تحركت في المخ سببت ألما حاد لا يتحمل. فكانت عندما تسبب هذا الألم كان النمرود يأمر خدمه وحشمه بأن يضربوه بالأحذية وبالمطارق على رأسه لعل هذه البعوضة ترتاح أو تموت. فإنك كنت تقول بأنك تحيي وتميت، فاقتل هذه البعوضة التي عذبتك في الدنيا. إنك تقول بأنك تحيي وتميت أيها النمرود. فما استطاع، فمات بسبب البعوضة. يقول الله: إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، وإن الله يضرب الأمثال بالبعوضة. لو كانت هذه الدنيا كلها تسوى عند الله جناح بعوضة ما سقى منها الكافر شربة ماء. أترى البعوضة
لو كانت هذه الدنيا كلها تسوى عند الله ولو جناح بعوضة والله ما سقى منها الكافر شربة ماء. فرعون تطاول على الله وقال أنا ربكم الأعلى، فلما أغرقه الله نزل جبريل من السماء فدس الطين في فم فرعون مخافة أن يقول أشهد أن لا إله إلا الله ويرحمه بها الله. فلما سئل جبريل عليه السلام قال كنت أخاف أن يقول أشهد أن لا إله إلا الله ويرحمه بها الله. الله يقسم بنفسه البرية ويقول وعزتي وجلالي لئن استغفرني لغفرت له. التوبة، إن في التوبة أجر عظيم. إني أريد لك الخير أسلم تسلم، فإن هذا القرآن أنزله الله فيه شفاء للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا الخسارة، خسارة على خسارة. وننزل من القرآن ما هو شفاء، وننزل من القرآن ما هو شفاء، ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. والله لا يزيد هذا القرآن الظالمين إلا الخسارة على خسارة. الله يقول قاتلوهم يعذبهم الله، يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. أشهد أراك تريد أن تتوب إلى الله، هاي قل أشهد. الحمد لله جيد. اللهم اشرح قلبه للإيمان، اللهم تب عليه، اللهم حبب إليه الإيمان وزينه في قلبه يا ودود يا ذا العرش المجيد. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك. اللهم يسر. أشهد هاي جيد. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. هاي طاعة لله. والله خير ما تفعل. يلا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. الحمد لله. هاي لعلها دموع الندم، ولعل بهذه الدموع والله يغفر الله بها السيئات، بهذه الدموع تغسل الذنوب. فأبشر يا تائبا، أبشر والله إنك أنت الفائز. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم
محمد صلى الله عليه وسلم. نبيا. جيد. نبيا. أكمل بإذن الله. هاي نبيا. نبيا ورسولا. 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 جيد. ورسولا. هاي بإذن الله. ورسولا. واصل بإذن الله. ورسولا. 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 وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. هاي ورسولا. جيد. ورسولا. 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 هاي ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هاي ورسولا. ورسولا. الحمد لله. أعاهد الله. أعاهد الله. أعاهد الله. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. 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 واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. هاي أعاهد الله. أعاهد الله. أعاهد الله. أعاهد الله. أعاهد الله أعاهد الله. أني سأخرج. أسلمت لله وهو والله وأقسم بالله هذا العبد الذي سببتم له هذا الأذى والله سيسامحكم كلكم. قلبه كبير ما شاء الله. والله يسامحكم ويدعو لكم في الصلاة، فإن في هذا الابتلاء له وما يدري هو بنفسه فيه أجر عظيم. الله عندما يحب العبد يبتليه، فالله أحبه فابتلاه. يقول الله عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، لعله كان غافلا. صح، يستمع الأغاني وباعد عن الله وعن ذكر الله، فهذا فيه خير له، فابتلاه الله فكره الأغاني وأصبح يحب القرآن والذكر وقراءة القرآن والصلاة. صح ولا لا؟ الحمد لله. الحمد لله. أعاهد الله. أعاهد الله. أعاهد الله. أعاهد الله. أعاهد الله أعاهد الله. أني سأخرج أني سأخرج من هذا الجسد من هذا الجسد ولن نعود إلى مرة أخرى، ولن أعود مرة أخرى. هاي اللهم تب علي، اللهم تب علي، اللهم تب علي يا ودود. اللهم حبب إليه الإيمان وكره إليه الفسوق والفجور والعصيان يا ودود يا رحمن، يا من رحمته وسعت كل شيء، يا ودود يا كريم.
اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك